اهلا وسهلا فيكم بيوميات حنان. خلصت رحلتنا والحمد لله رب العالمين. كل سنة وانتم سالمين. عن جد كانت رحلة كتير حلوة، حبيت بس اصور لكم الطبيعة، ما صورت الاكل اللي اكلناه والاكلات وهيك شغلات. عن جد كان وقت كتير ضيق، ويا دوب يعني تصوري لقطات ونلعب الاولاد ونلعب مع الاولاد، لاني يعني كان كتير وقت ضيق. استمتعت كتير بالكومنتات الحلوة اللي عم تجيني كتير، شكرا لكم. بس يا ريت تقولوا لي من اي بلد انتوا عم بتتابعوني مشان اكون مسرورة اكتر واكتر. وتالين بتحبكم كتير وبتتشكركم كتير على الاسئلة اللي بتسألوها عنا. وانا كتير مبسوطة باني الحمد لله رب العالمين اليوتيوب بلش هيك يرفعني. بتشكركم كتير بكومنتاتكم الحلوة، هي اللي عم تشجعني وخلوني اصور لكم اطلالات حلوة كتير. وتابعوها، وعن جد كتير حلو المناظر الخلابة، يعني سبحان الله بتجلي العيون، هيك بيقولوا. هي طبعا هي حقيقة، مو هيك بيقولوا، صراحة هي حقيقة كتير حلوة. وانا كتير انبسطت بهالاجازة الحمد لله رب العالمين. عقبالكم كلياتكم ما تطلعوا اجازة وتصوروا وتورجونا المناطق اللي حلوة بمصر. عن جد مصر حلوة كتير وهي ام الدنيا سبحان الله. ما في رحلة رحتها بمصر ما كان فيها شغلات حلوة كتير، ويعني وبدك تصوريها اجبار، يعني تحطي ايدك على الكاميرا وتصوري سبحان الله. يعني تراثهم ما بتخلوا عنهم، ناس ولا اطيب من هيك، ويخلي لي هنن عن جد. انا كتير كتير بحبهم. انا صار لي هون 10 سنين وكأني ما حسيت بغربة ابدا، يعني كأني ببلدي سبحان الله. والحمد لله رب العالمين. بشكركم كتير، وتابعوني أكتر واعملوا لايكات أكتر أكتر، وفعلوا زر الجرس، وشاركوا هذا الفيديو مع رفقاتكم مشان يصلني كل شي حلو كل شي جديد، يصلكم إلكم كل شي حلو كل شي جديد. وهلا أنا يعني عن جد بحاجة إلكم ولدعمكم وللايكاتكم كتير كتير. رح أخليكم تتفرجوا على المناظر الخلابة. هي تالين عم تقولكم bye.